بسم الله بدينا وعلى النبي صلينا. السلام عليكم حبوباتي، يا ربي يلقاكم هاد la vidéo بخير على خير. البنات اللي كنتو سقسيتو عليا، كنت مريضه شوية وهاني رجعت لكم، جبت لكم هاد الوصفة نتاع المملحات في الطاجين، ولا كيما نقولوا سوفلي تاع الطاجين. يجوا سهلين، يجوا روعه ما شاء الله، ويجوا يهبلوا البنات. شوفوا هنايا راني درت العجينة، درك نقول لكم مقادير تاعها ونبداو على بركة الله. البنات ما تنسونيش تحطوا لي بصمة ونبداو في الاخر. يلا نصلوا على نبينا وبسم الله. كما قلت لكم هنايا حبيباتي، نجيبوا فرينه البنات حسب الافراد العائلة، وديري حبه بيض، مغرف خمارة تاع الخبز، وشوية ملح البنات على حسب اللي عندكم في الدار، وديري معاها مغرف سكر. خلطي العجينة بالحليب والماء المدافي البنات، ومن بعد لميها وديريها تخمر. ومن بعد كي تخمر البنات ديروها في تخمر وحطيها بجهة. ديروا هنايا البنات الحشوه ما نتقيدوش بيها. هنا حبه طوماطيس، شوية تاع الدجاج، كان عندي صدر تاع الدجاج نصف الطرف تاعه ودرته قطعته. ومن بعد نقطعوا البصله البنات ونديروا التوابل تاعنا. خواتاتي وبنياتي ما تقيدوش بالحشوه، اللي عندك في الدار ديريه. عندك غير طماطم والبصله، ولكن العمدة على الفرماج. الفرامج هما اللي يديروا دور كبير في هاد المملحات. اللي ما عندكش كلشي بنتي، اللي راكي برا وما تقدريش طيبي، كيما نقولوا طيبي ما عندكش غاز ولا، المهم يا بنتي ويا خواتاتي جزء من الموجود، حطوا غير الطاجين تاعكم وديريه وراكي درتي مملحات ليه ليه. تاني كيما قلت لكم، اللي عندها السلقه دير، اللي عندها غير طماطم والبصله تقطعها هكا طرفه وديري معها les épices، ديري عليها شوية زيت، ديريها فوق النار، ومن بعد ديري معاها اللي عندك حبيبتي. هي الفرماج هو الاساس، ديري معاها حبه جامبو سلك المحاين كيما قالوا، وراكي وجدتي عشاء ولا غدا ولا للزوج تاعك ولا للام تاعك ولا الاخ تاعك ولا لعمرك وحدك الا كنتي تسكني ولا من وليداتك حبيباتي. والمهم تجيكم روعه، ما نحكي لكمش يا البنات، وماشي نشكر لكم، راها المراحل تبعوها الى الاخير. البنات بغيت نجيب لكم واحد القصة تاع واحد الاخت، اخت تقول عندها 22 سنة، كانت مسكينه 3 سنين وهي متعلقه بواحد الانسان كان يبغيها وتبغيه، وكانوا قريب ما يتزوجوا، كان شغل قايل عليها الكلمة والخاتم ما لبسها لهاش البنات. المهم قالت لك عامين هذا الفرماج البنات، قريب 3 سنين ولا عامين وهي الكلمة قايلينها، وكانت امها تقول لها انت عروسه ولدي وصايي، وغير جوارين كانوا متقاربين، وكانت تروح عندهم قالت لها شغل تقولها صايب تروح تعاونها تقضي معاها، تقولها شوفوا البنات هنايا راني قرصت ديك الاولى، الثانيين راني درتهم يتغطاو، هذه الحشوه بعد ما طابت درت لها شوية زيتون شوية فلفله خضراء وهذا الفرماج. هنا البنات راني نفتح معاكم وتشوفوا العجينة كما قالت هي، قالت لك كتجي عند امه وتقولها انت راكي عروسه ولدي، ما بقاش بزاف وندوك منا، صبري عليه يبني داره ومنا شومبرته ومنا وهذا. المهم قالت لك هو توصل تسمى طولت بيناتهم العلاقة، واحد النهار قالها تصوري معايا وراكي خطيبتي وحلالي وكل شيء، رانا قريب نديروا الحلال ومنا. المهم قالت لك في التالي مانيش عارفه geste صغير بينه وبينها، قلت له ما عندك ما دير بيها، وهذه اليوم تصورت معاك غدوه دير معاك حاجة واحدة اخرى وتكون دايرة مع صحابك وهذه وهذه. انا سمع لامه وقال لها مصاي ما بيني وبينك بنت الناس حتى حاجة، فرقت ماما بغاتكش ما تليتش نعاود نديك وكان ما نعرف واش يصرى. المهم قالت لك ربي راني نرفد يديا نصلي وندعي كل يوم نقول يا سيدي يا ربي، وهي راهي تخطب له كل نهار، تخطب له وحده كل نهار تقولها نديك لولدي ومنا، راني نقول لها كيما خسرتي بيني وبين ولدك و3 سنين ضيعتيها لي من حياتك، راه تدعي ليها الله يحفظ ويستر. قالت لها الله يجعل ربي يفرق ما بينك وبين زوجك على كبرك ان شاء الله، راهي تدعي وتكفف. نقول لك يا اختي ما كان لها تدعي، واش تنصحوها يا البنات؟ ونصيحتي لك يا اختي ربي يجيب لك الزوج الصالح، خيرها في غيرها اختي. ونقول لك يا بنتي كما قال الله تعالى: عسى تحبون شيئا، بعد بسم الله الرحمن الرحيم، عسى تحبون شيئا وهو شر لكم او تكرهون شيئا وهو خير لكم. بالك ربي ما فيهش الخير، بالك هاد العائلة ما فيهاش الخير ليك. المهم خليها على ربي، هو اللي يعرف هذيك بدون ما تدعي يا اختي، راه ربي هو اللي يتوالى للشيء اللي داروه فيك. وبالك تكون حتى هو عنده اختاه، ولا تكون ما تحسيش كاع دنيا هذه. ربي يجيب لك مكتوبك. والبنات نصحوها، قالت لك واش تنصحوها؟ نصحوها وقولوا لها واش دير. قالت لك زعما من تما كرهت الزواج. نقول لك لا، ما تكرهي لا زواج لا والو، ربي يجيب لك ولد الحلال ان شاء الله اللي ينسيك فيه. هذا هما البنات بعد ما فتحت درت الحشوه، وشوفوا كي يجوجو ما شاء الله البنات، روعه روعه روعه، ما نحكي لكمش، يجي يهبل. ديروهم هكذا. حطيت راني فتحت الاولى وفتحت الثانية مع ختاتي، الله غالب راني نصور غير بايد البنات، مانيش خطرات نكون مركزه. صور لي وليدي شوية. شوفوا هذا حطيت هادو زوج، ومن بعد البنات نفتح هنا، شوفوها هي ها العجينة كاع راني من الاخر راني مغطيتها. نواصلوا نكملوا من بعد نفتحوا نواصلوا من بعد. هنا البنات بعد ما درتهم في الطاجين البنات، انا الطاجين تاعي راني قاعدة ضربات شغل مزيرته مع الحيط، ما عنديش cuisinière. ايا الطاجين توصل حتى كاع بغى يحرق لي كاع الحيط البنات، طلق لي الدخان. وشوفوا بانت لكم الصورة، شوفوا كي جاو البنات يهبلوا ما شاء الله. نوضي ما تعجزيش اختي، اللي ما كاش العجز، نوضي نوضي باش ما كان ديريهم، جربيهم، ردي لي بالخبر. الا عجبكم البنات هادو ودرتو هاد الوصفة حطوها لي في commentaire زوين كيما نتوما، قولوا لي جربنا يا البشاريه وجاكم صدق ليكم. شوفي خدوج اللي قلت لك عليهم جاو يهبلوا ما شاء الله. يا ربي تعجبكم الوصفة. وهذه شوية حريره ديريها مع شوية مع soupe ولا حريره ولا شوربة، المهم راكي تفوتي نهارك ولا عشاك ولا غداك. هنا البنات درتهم العشاء طبعا، والله يجوا صدقوني عادك كي تكثري الفرماج يجيك روعه روعه ما شاء الله، ما نحكي لكمش يا البنات. وفي وقفه تخدميهم بالخف يطيبوا، والله بالخف طيبيهم ماشي الاخرين. شوفوا البنات كي نفتح معاكم وحده كي جات ما شاء الله، شوفوا جاي يهبلوا ما شاء الله. شوف راح حامي البنات، وشوفوا كي يجوا مع الفرماج يجوا روعه روعه، ما نحكي لكمش يا البنات. زيدوا رقوهم البنات، ما نكذبش عليكم انا ما كانش عندي ال rouleau باش نرققهم بزاف. شوفي كي جاو يهبلوا والله، تقولي عليهم مانيش عارفه الذوق نتاعهم يهبل. عندك السلقوطون ديريهم معاها، ما تقيديش بالحشوه. شوفي هنا تقولي طاكوس البنات ما شاء الله، حوش كنروحوا البنات. اي يا ربي يعجبكم. وما بقى لي غير نقول لكم يا البنات حطوا لي commentaire زوين، حطوا لي بسمه، الله يحطها لكم في الميزان الحسنات. ربي يشافي مرضانا ويرحم امواتنا ويرزق بناتنا واولادنا ازواج والزوجات الصالحين، واللي ما عندهاش الذرية ربي يرزقها. ما بقى لي غير نقول لك يا ام رمز، يا ام رزان، يا ام رزان ربي يشافيك ويعافيك والله يهنيك ان شاء الله في دارك وتفرحي. هذه هي الشوربة. ما بقى لي غير نقول لكم مع الف سلامه، الى فيديو مقبل إن شاء الله، مع ألف سلامة.